أصدقائي. إذا دائما في إطار الماركتينغ أوبيراسيونيل، من بعد ما كنا هضرنا على البوليتيك برودوي، وهضرنا على البرودوي ولا مارك ولي كاركتيرستيك ديال البرودوي، لا كاليتي ديال البرودوي، وهضرنا على الستيل ديالو، الديزاين ديالو، ليدونتيفيكاسيون ديال البرودوي ولي ديفيرونت مارك. اليوم غنشوفو دوزيام بوليتيك في البلان ماركتينغ اوبيراسيونيل اللي هو لو ميكس بري. دونك لو بري غنشوفو البري اللي هو الثمن. دونك اهم حاجه هي البرودوي، ومن بعد كي خصنا نشوفو الثمن اللي خصنا نديرو كيفاش خصو يكون. دونك شنو هي السياسه اللي غنتبعوها يعني بوغ فيكسي واحد لو بري مناسب للبرودوي ديالنا. Donc toutes les entreprises doivent déterminer un prix de vente pour leurs produits et services. يعني كاع لي زونتربريز خصهم يحددوا واحد الثمن باش يبيعوا المنتوجات ديالهم ولا يسيروا الخدمات ديالهم. إذن le prix est la seule variable du marketing mix qui génère des revenus. Donc le prix هو المتغير الوحيد في هذا الماركتينغ ميكس، يعني في هذا الماركتينغ اوبيراسيونيل اللي هو كيعطينا ارباح. دونك الا كان الثمن ديالنا مناسب ومقبول فغيخلي الناس يشريوا البرودوي ديالنا، وبالتالي هذاك الثمن راه هو الفلوس، يعني هو التعبير النقدي او المالي للقيمه ديال المنتوج. يعني المنتوج الا ما كانش عنده البري راه ما غاديش نتخلصوا، ما غناخذوا والو حنايا. دونك اهم حاجه عندنا حنا هو يكون عندنا واحد الثمن باش نتخلصوا في الفلوس، وتما ملي كيجي الارباح. داكور. دونك توت لي زوتر فاريابل n'engendrent que des dépenses pour l'entreprise. دونك لي فاريابل الاخرين بحال مثلا السياسه ديال البرودوي، الديزاين ديال البرودوي، الكاليتي ديال البرودوي، الكاركتيرستيك ديال البرودوي. دونك باش ندير هادشي كامل خصني نخسر فلوس. مثلا ديستريبيسيون، كيفاش لي بوين دو فونت كيفاش غيكونوا، لي سيركوي كيفاش غيكونوا، واش طوال ولا صغار، لو ريزو ديالي ديال ديستريبيسيون كيفاش داير واش. دونك هنا هادشي كامل كنخسر عليه الفلوس. مثلا الاشهار، البيبليسيتي، الكومونيكاسيون مع لي كليون، هادشي تا هو كنخسر عليه الفلوس. الوغ كو البوليتيك دو بري ما كنخسر عليها والو. يعني كندير واحد لاناليز باش غنشوف واحد البري اللي هو كونفونابل، وهذاك البري كيجيب لي الفلوس، ما كنخسرش عليه الفلوس. اذا لا فيكساسيون دو بري دو فونت نيسيسيت لا بريز اون كونت. دونك شنو هما الحوايج اللي كناخذوهم في عين الاعتبار ملي كنبغيو نحددوا واحد الثمن؟ دونك اول حاجه البري دو ريفيان. البري دو ريفيان الا قريتو لا كونطابيليتي اناليتيك، دونك لو بري دو ريفيان هو داك لو بري بشحال غيطلع ليا دوك البرودوي اللي غنبيع. دونك داخل فيه البري دو ريفيان، داخل فيه الكو داشا دو ماتيير بروميير، داخل فيه الكو دو برودكسيون، داخل فيه الكو دو ديستريبيسيون. Donc كيعطيني الكو le prix de revient. Donc c'est-à-dire coût à supporter pour la réalisation et la commercialisation du produit. Donc le prix de revient هو هذاك التكلفه، المصاريف اللي كنتحملهم باش نصاوب واحد البرودوي وباش نبيعو. Donc sauf exceptionnellement, l'entreprise ne proposera pas un prix inférieur au coût direct. Point mort de rentabilité, sous peine de disparaître à terme. إذا هنا إلا في حالات نادرة واستثنائية، دائما المقاوله ما يمكننيهاش تعطي واحد الثمن، تعطي واحد البري اللي غيكون تحت من هذا البري دو ريفيان. دونك ما يمكنش، امبوسيبل. دونك ما يمكنش الثمن ديالنا غيكون قل من هذا الكو ديريكت. كيتسمى الا قريتو كاين في الاناليز فينانسيير وكاين في الكونطابيليتي اناليتيك، قرينا لو بوين مور دو رونطابيليتي، اولا كيتسمى لو سوي دو رونطابيليتي. دونك هذا هو دوك لو شيفر دافير اللي من خلال اللي ا بارتير دوكيل l'entreprise commence à réaliser un bénéfice. يعني واحد الشيفر دافير اللي منه l'entreprise كتبدا كتربح. يعني اين فوا ملي كنوصلوا لذاك البوان مور لو ريزولتا كيكون زيرو، يعني l'entreprise في هذيك اللحظه كتكون ما رابحه ما خاسره. دونك ا بارتير من هذا البوان هادي l'entreprise كتبدا كتحقق دي بينيفيس. دونك هذاك لو بري دو ريفيان يعني هو بشحال طالع عليا البرودوي. يعني مثلا باش كنبيع مثلا بهذاك لو بري دو ريفيان، الثمن كيكون هو البري دو ريفيان، سا فو دير كو انا ما رابحه ما خاسره، يعني الريزولتا غيكون عندي زيرو. الوغ كو يعني البري دو فونت موان الكو دو ريفيان غيكونوا بحال غيكون كيساوي زيرو. الوغ كو الا بديت انا كندير واحد الثمن اللي هو تحت من هذا البري دو ريفيان، سا فو دير كو الريزولتا غيكون نيجاتيف، يعني عندي بيرت، عندي خساره. دونك دائما دونك بيان سور لونتربريز باش تبقى واقفه على رجليها وكينه خصها تربح. سينون الا ما كانوش البينيفيس، الا ما كانش الارباح، فلونتربريز غادا دير فايت. يعني ميم سي لونتربريز تكون كتبيع بزاف، مي الا ما كانتش رونطابل، يعني الا ما كانتش بيان جيري وما كانتش لا رونطابيليتي، الا ما كانش البروفي، دونك غادا دير فايت. دونك هادي اول حاجه كنردوا لها البال، هو هذاك البري دو ريفيان خصنا نشوفوا شحال.
دو لا دوموند عاوتاني كنشوفوا لا دوموند. دونك الناس اللي كاينين في واحد السوق شحال مستعدين انهم يطلبوا ديال الكميه ديال البرودوي ديالنا. دونك براتيكي لو بري بسيكولوجيك. دونك اون فا فوار هاد لو بري بسيكولوجيك، يعني كنديروا ان بري بسيكولوجيك. دونك شنو هو لو بري بسيكولوجيك؟ لو بري بسيكولوجيك هو واحد لو بري، يعني كنديروا واحد ليشونتيون، كنديروا عليه واحد الدراسه احصائيه، وكنشوفوا شحال من واحد كنبقاو نعطيهم واحد لا ليست ديال لي بري، وكنبقاو نشوفوا شنو هو البري اللي تحت منه البرودوي غنعتبروا بانه دو موفيز كاليتي، يعني بان الكاليتي ديالو عيانه. بحال مثلا غنجي غنقول لك غنبيع لك كيلو ديال اللحم ب 10 دراهم، دونك هنا غتقول بان هذا شي حمار ولا شي ذبيحه اللي ماشي شرعيه ولا شي حاجه اللي ماشي دو بون كاليتي. وكاين واحد الثمن اللي فوق منه ما يمكنش الناس يشريو باسكو كيقولوا بانه غالي بزاف ترو شير. دونك حنا خصنا نبقاو نلعبوا في هاد لا مارج، يعني البري ما خصوش يكون غالي بزاف وما خصوش يبين بان راه عندنا دو موفيز كاليتي. Donc, c'est faire correspondre le prix du produit à ses qualités telles que reconnues par le client. يعني هنا خاص الثمن يتماشى مع الجودة ديال البرودوي، يعني كيف ما كيعرفها هذاك لو كليون. Donc, ce prix se situe obligatoirement entre deux limites, le prix plancher et le prix plafond. Le prix plancher, شنو هو le prix plancher؟ Le prix plancher هو le prix اللي كيساوي الكود روفيان. لو بري بلانشي هو داك البري اللي ما يمكنليناش نهبطوا عليه، باسكو اون فوا غنهبطوا على لو بري بلانشي ما غتبقاش لا رونطابيليتي وما يبقاش عندي الربح. لو بري بلافون هو هذاك لو بري اللي ما يمكنليناش نطلعوا عليه، يعني كيكون هو البلافون، باسكو الا فتنا هذاك لو بري بلافون حتى واحد ما يبقى يشري من عندنا باسكو سي ترو شير. دونك هنايا هذه اول حاجه، يعني لا دوموند. يعني كاين عندي ان بري بلانشي اللي ما نقدرش نهبط عليه، وكاين عندي ان بري بلافون اللي ما نقدرش نديباسي. دونك هذه اولا. دونك فيما يتعلق دونك غنشوفوا ديزولي غادي نشوفوا مع بعضياتنا هذا لو بري بسيكولوجيك كيفاش كيتحسب. دابا غنشوفوا هذا لو بري بسيكولوجيك هذا. دونك سي كوا؟ دونك consiste à demander à un échantillon de consommateurs combien ils seraient prêts à payer pour un produit، يعني شحال قادرين يخلصوا باش يشريو ان برودوي. دونك عندي هنا دو كيسيون كو جو بو بوزي. كيسيون رقم واحد انني غنقول لهم مثلا، غنقول لهم au-dessus de quel prix n'achèteriez-vous pas ce produit car vous le trouveriez trop cher، يعني شنو هو الثمن، شنو هو البلافون اللي ما يمكنش لكم ديباسيو، يعني اللي فوق منه كلشي غادي يجي داك البرودوي غالي. وغادي نطرح عليهم كيسيون رقم جوج، غنقول لهم en dessous de quel prix n'achèteriez-vous pas ce produit pensant qu'il serait de mauvaise qualité، يعني شنو هو الثمن اللي تحت منه ما تقدروش تشريو البرودوي باسكو غتقولوا بان راه الكاليتي ديالو غتكون هابطه. دونك كنديروا بحال هكا. دونك هنا كنديروا واحد لا كولون فيها لو نيفو دو بري، يعني مثلا 1400 1450 1500 1650 اكسيتيرا. كنشوفوا الناس اللي جاوبوا. بالنسبه للناس 1400 01 ما قالوا الفي، 1450 10 الناس قالوا الفي، مثلا 1750 97 واحد قالوا الفي. دونك العدد الاجمالي ديال الناس هو 500 واحد. بالنسبه للناس اللي قالوا الموفيز كاليتي غنحطهم حدا، دونك لي فيكتيف اللي قال الموفيز كاليتي، يعني غنديروا طابلو ستاتيستيك كما شفنا في ستاتيستيك. مثلا 1750 32 واحد قالوا موفيز كاليتي. ابخي شنو كنديروا البورسونتاج. يعني كيفاش كنديروا البورسونتاج؟ كنشوفوا في كيستيون 1 هو البري، كنديروا البورسونتاج ديال الناس اللي قالوا بان البري ترو زيلفي. بحال مثلا 1450 شنو كنديروا؟ كنشدوا 10 كنقسموها على 500 داكور عطينا 2%. مثلا كنشدوا 60 على 500 بالنسبه ل 1850 وكتعطينا 12%، وكنبقاو نجمعوا وكنجي وحدها وكنديروا الكيمولي كرواسون. يعني كنحطوا جوج زائد 5 7 7 زائد 6 13 13 زائد 11 24 24 زائد 12 36 36 زائد 18 54 54 زائد 19 73 73 زائد 15 88 88 زائد 12 100. دونك هنا كنجمعوا لو كومولي كرواسون ديال البورسونتاج ديال الناس اللي قالوا بان البري ترو زيلفي. ابري كنجيو حداه وكنحطوا الموفيز كاليتي. داكور كنجيو حداه وكنحطوا الموفيز كاليتي.
وكنبداو كنديرو بنفس الطريقه عاوتاني، كنديرو الطابلو، كنحطو البورسونتاج ديال الناس اللي كانوا موفيز كاليتي وكنجمعوهم وكنديرو ولكن في هذه الحاله هذه بالنسبه للموفيز كاليتي ما كنديروش بحال البري، كنقلبوا دابا كنديرو الكيمولي ديكرواسون. كيمولي ديكرواسون يعني كنبدا ب 100%، يعني 100% موفيز كاليتي كنقص منها 12 هي 88، كنقص منها 17 71، ناقص 20 51، ناقص 17 34، ناقص 14 20، ناقص 10 10، ناقص 10 10، ناقص 6 3 3، ناقص 3 0. دونك هنا كنديرو الكيمولي ديكرواسون وكنجمعوا هادشي دون ان طابلو، دون ان طابلو. داكوغ. دونك هنا عندي الناس اللي قالوا لو نومبر ديال الناس اللي قالوا ترو زيلفي، هنا لو نومبر ديال الناس اللي قالوا كاليتي موفيز، هنا البورسونتاج ديال الناس اللي قالوا ترو زيلفي، هنا الكومولي كرواسون ديال الناس اللي قالوا البري ترو زيلفي، هنا البورسونتاج ديال الناس اللي قالوا الكاليتي هابطه، هنا الكومولي ديكرواسون ديال البورسونتاج ديال الناس اللي قالوا الكاليتي هابطه. دونك شنو كندير؟ كنشوف كنحسب هنا لو طو داكسبتابيليتي. دونك شنو هو لو طو داكسبتابيليتي؟ هو كنجي هنا كنبقى ندير 100%، كندير 100 ناقص وكندير لو كومولي كرواسون ديال البري ترو زيلفي زائد الكومولي ديكرواسون ديال الكاليتي موفيز. داكوغ. وكنبقى نجمع وكندير 100% ناقص هذا زائد هذا. داكوغ صافي. وكنبقى نحسب وفي الاخر هذاك الشيء اللي كيخرج ليا في الطو داكسبتابيليتي كناخذ الكبير. هذا الكبير عندي هنا هو 31. دونك ملي كنلقى الكبير في اكبر طو داكسبتابيليتي مثلا هنا هو 31، كنشوف الثمن المقابل ليه هو 1650. اذا في هذه الحاله لو بري اوبتيمال هو 1650. دونك يمكن لكم تعاودوا هاد لابارتي من الفيديو باش تفهموا مزيان كيفاش كنحسبوا. دونك سي فاسيل، سي جوست غنابليكيو داكشي اللي قرينا في ستاتستيك. اذا دابا غنشوفوا لا كونكورونس، donc la concurrence, donc les prix ont tendance à se fixer autour de la moyenne pratiquée par la concurrence sur un segment. اذا هنا منين بغيت ثاني ندير البري، دابا شفنا لا دوموند لي بري بسيكولوجيك، منين نبغي نحدد عاوتاني البري كنشوف لا كونكورونس، كنشوف المنافسه، كنشوف الشركات اللي كيبروبوزيو نفس البرودوي ديالي. اذا انا خصني نشوف كي غادي واش ندير بحالهم، نقل منهم فوق منهم. من بعد لا رياكسيون دو مارشي، يعني كنشوف ردة الفعل ديال السوق. Donc selon la quantité de produits achetés et le type de consommateur visé, différents niveaux de prix pourront être pratiqués. إذا هنا كتكون ديك التطبيق ديال ديك النظرية ديال السوق، دونك على حساب الكمية ديال البرودوي اللي غنشري، على حساب النوع ديال المستهلكين اللي انا باغي نخدم معاهم. اذا هنا مثلا الا غنخدم مع الناس ديال اللي لاباس عليهم، فانا غندير لهم ان برودوي اللي هو غالي لوكس. الناس فقراء غنبيع لهم ان برودوي رخيص اكسيتيرا. دو لا ليجيسلاسيون، اذا كاين واحد الدوله اللي غادا تنظم الاثمنه، كاين جمعيات ديال حمايه المستهلك، مراقبه الاسعار، كاين لا ديليغاسيون ديال الكوميرسيال اللي غادا تراقب لي الاسعار. ما يمكنش ليا ندير واحد الثمن بحال مثلا المواد الغذائيه الاساسيه، دونك ما يمكنش لونتربريز دير واحد البري كما بغات لها هي، دونك هي مفروض عليها تحترم واحد البري. دونك il existe un certain nombre de lois sur les pratiques du commerce et sur la protection du consommateur. يعني كاين واحد العدد ديال القوانين على حساب كيفاش كتمارس التجاره ومن اجل حمايه المستهلك. ايوا كي ريغلومونت ليطابليسمون دي بري. اذا غنشوفوا دابا لي استراتيجي دو فيكساسيون دي بري. شنو هما الاستراتيجيات اللي كاينين باش انني نحدد واحد البري؟ دونك لا استراتيجي دو بري ادوبتي ديبون دي زوبجيكتيف دو سيرفي. دونك الاستراتيجيه ديال البري على حساب الاهداف ديال لونتربريز كيفاش غادي تبقى دو كرواسونس على لونتربريز النمو ديالها اي دو لا رونطابيليتي فيكسي ا كور تيرم ا موين تيرم. لي استراتيجي دونك على حساب الربح ديال لونتربريز في الكور تيرم وفي الموين تيرم. دونك شنو هما هاد لي استراتيجي؟ كاين عندي لو بري دو بينيتراسيون. الاستراتيجي الاولى هو كيسمى لو بري دو بينيتراسيون، يعني كندير واحد البري باش نخترق السوق en pratiquant un prix inférieur au prix des produits concurrents. يعني هاد البري دو بينيتراسيون انا كندير واحد الثمن قل من تحت من الثمن ديال المنتوجات اللي كتنافسني. اون شيرش اوغمونتي لو فوليم برودوي، يعني هنا ملي كنطيح السوق كنهبط الثمن، كنحاول كنلعب على الكميه، يعني انني غنبيع واحد الكميه كبيره. اذا هنا خاص البرودوي ديالي اللي غيتباع بهذه الطريقه خاصو يكون برودوي دو ماس، ما نبيعش واحد البرودوي لوكس.
باسكو انا بما انني هبط الثمن خصني نبيع واحد الكميه كبيره. عاوتاني باش نكبر البار دو مارشي ديالي عاوتاني خص تكون عندي واحد الكاباسيتي دو برودكسيون اللي هي كبيره باش انني نستافد من ليكونومي ديشيل. يعني هنا خصني نستافد من ليكونومي ديشيل. عندي لو بري ديكريماج. لو بري ديكريماج هو واحد البري اللي كيجي الفوق من لي بري اللي كاينين في السوق ولا اللي كاينين في المارشي. Donc il s'agit de pratiquer un prix relativement élevé, soit en s'adressant à des segments particuliers du marché, soit en présentant des produits fortement différenciés aux yeux de l'acheteur ou encore de nouveaux produits aux clients innovateurs. إذا هنا كندير واحد الثمن اللي هو طالع بزاف، يا إما أنني كناخذ واحد النيش، يعني واحد العدد قليل ديال الزبائن اللي عندهم احتياجات خاصة وبالتالي كندير لهم واحد الثمن طالع، او لانني كندير واحد البرودوي مختلف وواعر وفيه لي زوبسيون بزاف وشبعان كاليتي، وبالتالي غادي الناس يتقبلوا عنده واحد لا فالور بيرسو طالعه، وبالتالي غيتقبلوا الناس انهم يخلصوا واحد البري طالع. هذا البري دي كريماج، يعني كندير شي حاجه واعره الفريع بحال ابل وكندير ثمن طالع. ولا كاين عندي لو بري ايفوليتيف. لو بري ايفوليتيف اولا كيتسمى دونك لو بري ايفوليتيف. Dans un premier temps on cherchera à pratiquer. Désolé. إذا قلنا كاين عندي le prix évolutif. Dans un premier temps, on cherchera à récupérer plus rapidement les investissements consentis en pratiquant un prix d'écrémage. يعني في الأول شنو كنديرو؟ كنبغيو نرجعوا داك الفلوس اللي خسرنا في واحد الاستثمار كبير درناه. داكوغ؟ يعني كنديرو واحد البري ديكريماج، يعني كندير واحد الثمن طالع. علاش؟ باسكو انا في الاول باش تلونسيت خسرت الفلوس بزاف باش استثمرت ودخلت وشريت السلعه وشريت لي زيموبيزاسيون. اذا كندير واحد الثمن طالع باش نرجع فلوسي. Donc ensuite, dès que la particularité des produits s'estompe sous la pression de la concurrence, من بعد داك البرودوي ديالي كيولي عادي، ما كيبقاش شي حاجه واو سبيسيال، يعني كيجيو ناس كيدخلوا للسوق وكينافسوني. اذا هنا البرودوي ما كيبقاش عنده واحد الخصوصيه ولا كيبقى واعر، دونك المنافسه كتجي. Donc on réalisera une baisse de prix en menant ainsi une politique de pénétration décourageant l'entrée des concurrents moins expérimentés. اذا هنا كنبدا كنهبط الثمن بشويه كنهبط الثمن باش هذوك الناس اللي باغيين يدخلوا تما للسوق ينافسونا، كندير لهم واحد البارير، كندير لهم واحد الحواجز باش ما يدخلوش، كنطيح عليهم الثمن بشويه باش ما يقدروش يدخلوا ينافسوا في السوق. يعني بشويه كنبدا نطيح السوق. كاينه اي نوتر استراتيجي اللي كتسمى استراتيجي دالينيومون. استراتيجي دالينيومون هو ان لونتربريز ما باغاش واحد الغير دو بري، ما باغاش الصداع، كتجي كتشوف البري اللي كاين في السوق وكدير بحالهم نتايا. دونك بوليتيك دو بري. ان بوليتيك دو بري سير جوسكا 6 اوبجيكتيف. يعني السياسه ديال الثمن عندها 6 اهداف. لا سيرفي، يعني انني باش نعيش وباش نبقى، باش لونتربريز ما ديرش فايت. لا ماكسيميزاسيون دو بروفي، يعني الهدف ديالها ايضا هو انني نوبتيميزي البري باش انني يكون عندي اقصى درجه من الربح. لا ماكسيميزاسيون دو شيفر دافير، باش حيت ان الشيفر دافير يكون الماكسيموم. لا ماكسيميزاسيون دو لا كرواسونس، بحيث ان لونتربريز تنمو بواحد الشكل ماكسيموم. اكريماج، يعني لونتربريز كتكون من كاليتي ديالها واعره. ولا ريشيرش دي مارج، لونتربريز كتقلب على واحد ليماج زوينه وكتقلب على واحد السمعه واعره. بحال مثلا لونتربريز ملي كدير واحد الثمن طالع فهي كتعطيك في ليسبري ديالك بان راه سي اون مارك دو لوكس، بان هادشي راه هاي كلاس وكيستحق عنده واحد لا فالور بيرسيو طالعه. دونك اون برينسيپ بلو لو بري اي الفي موان il y a de demande. دونك هنايا على حساب لا لوا دو لوفر دو لا دوموند، يعني كل ما طلعنا في الثمن كل ما الطلب على داك البرودوي كينقص. Dans le cas de produits de prestige, la relation peut s'inverser. Donc في حاله ملي كيكون عندي مثلا ان برودوي ديال البريستيج، دونك هنا كيكون عندي ليفي دو سنوبيزم. يعني هنا بحال هذوك الناس اللي لاباس عليهم كيشريو الثمن واخا يكون غالي غير جوست باش انهم يبينوا راسهم راه لاباس عليهم، يعني بور سو ديماركي. دونك le prix alors interprété dans certaines limites comme un symbole de qualité. 9 facteurs affectent la sensibilité au prix. اذا بعض المرات في بعض الحالات الثمن كيكون علامه على الجوده، يعني كل ما كان الثمن طالع فهذا علامه ان الجوده طالعه. دونك شنو هما العوامل اللي كتاثر ليا في الحساسيه ديال البري؟ لوريجيناليتي ديال البرودوي، واش البرودوي يعني شي حاجه فريده من نوعها اوريجينال. بلي ان برودوي سو ديفيرونسي لي زوتر موان لي اشتور سون سونسيبل. دونك كل ما
كل ما البرودوي كان مختلف على لي برودوي الاخرين، كل ما الناس ما غيتسوقوش للبخي الا كان طالع، لانه شي حاجه فريده من نوعها وما كاينش بحالو. مثلا الا جبتي شي حاجه اللي بحالها بحال داكشي اللي كاين في السوق، دونك الا زدتي الثمن الناس غيقلبوا عليك، حيت انت ما جايبش شي حاجه سبيسيال. لا كونيسونس دي برودوي دو سبستيتيسيون، يعني هنا خصك تكون عارف شنو هما لي برودوي اللي يقدروا يبدلوا البرودوي ديالك. بحال مثلا دابا انت كتبيع اتاي، راه ممكن الناس ما يبقاوش يشريو اتاي ولاو يشريو قهوه الا انت زدتي في الثمن. لا فاسيليتي دو كومباريزون، السهوله في المقارنه. plus les comparaisons sont aisées plus la sensibilité au prix s'accroît. دونك اذا الا كانت مقارنه، هي كان ساهل انني نقارن بيني وبينك وبين الاخرين، يعني كاين واحد اوجه الشبه. اذا هنا كل ما غادي تزيد عليا الثمن غادي نبدلك لو بوا دو لا ديبونس. دونك مثلا الا كنتي مثلا غادي نشري شي حاجه اللي غاليه، بحال غنشري دار ولا عقار ولا هادي، اذا هنا الثمن كيلعب دور. ما يمكنش انا نخسر فلوس بزاف، حيت الزياده في الثمن ما غتكونش واحد الزياده خفيفه 5 دراهم ولا 10 دراهم. يعني ملي كنقولوا زياده في الثمن راك غتزيد الملايين. دونك هنا لا، الفلوس كتكون غاليه. دونك لو بوا دو بري دون لو كو توتال. دونك اكزومبل اكسيسوار لور داشا دين فواتور. دونك هنا عاوتاني ملي كنبغي نشري مثلا طوموبيل، خلي الثمن ديالي بشحال غنشريها، راه كاين دي زاكسيسوار دي زوبسيون اللي كيكونوا زايدين. يعني كنشري واحد البرودوي وكنشري معاه لي زاكسيسوار. دونك الا كانوا لي زاكسيسوار بزاف غيزيدوا الثمن ديال داك البرودوي. اذا هنا كنرد بالي انا مع البري وكنكون سونسيبل لو بارطاج دو كو، لي زاشا ديجا امورتي. اكزومبل لونتروتيان دان كاميون، دونك مثلا ملي كتشري شي حاجه ديجا امورتي، دونك كتشري شي حاجه اللي فيها لونتروتيان ديال الكاميون، الريباراسيون ديالو، لا كاليتي بيرسي يعني الجوده، لو بريستيج و لو كاركتير اكسكلوزيف دان برودوي. دونك البريستيج ولا الكاركتير ديال البرودوي. وعندي عاوتاني لو ستوكاج، لاشتور اي موان سونسيبل او بري دان برودوي qui ne peut pas stocker. Donc l'acheteur est moins sensible au prix d'un produit. Donc هنا l'acheteur ما كيكونش سونسيبل بالنسبه لواحد البرودوي اللي ما يقدرش يستوكي، باسكو غيشري وغيكونسومي وصافي، ما غيبقاش يحتاج ليه مره اخرى. مي مثلا الا كنت غنشري واحد البرودوي وغنستوكيه، فهنا هذاك الستوكاج كيطلب الفلوس. دونك انا ما يمكنش نشري واحد برودوي بثمن غالي ونستوكيه ونبقى نخسر عليه في الفلوس. دونك فوالا. دونك الفيديو الماجي ان شاء الله غنهضروا على لا ديستريبيسيون. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.